السلام عليكم، أنا مؤمن إبراهيم، وهذا أول فيديو إلي باليوتيوب. طبعا هذا الفيديو راح يكون فيديو تعريفي، راح أحكي فيه شو راح أنشر محتوى على قناتي. إذا حابب تعرف كمل الفيديو معي للآخر. أنا مؤمن، عمري 16 سنة، من سوريا، وأخيرا قررت إني بلش أنشر محتوى عن ببجي موبايل. طيب أنا بلعب جوال ريدمي نوت 14، الجوال بيدعم 60 frame في ببجي وبيدعم جيروسكوب، يعني مواصفاته جيدة نوعا ما، لكن ما هو الأفضل. معالجه هيليو جي 99، وهيك مواصفات إذا بدي أصور وأنشر لقطات ما راح تساعدني كتير. ففكرت إني بلش انشر شرح عن إزالة ال lag والتقطيع والحساسية والإعدادات والأمور اللي كتير من الناس بتحتاجها. بتمنى إن شاء الله لقدام تتوفر عندي الإمكانيات وجهازي يشغل 120 frame، بس ما هاد موضوعنا حاليا. رح بلش بأول هدف ورحلة إلي بالقناة، إني أوصل 1000 مشترك. رح نوصل سوا بإذن الله، وبتمنى تتابعوني وتدعموني وتحطوا like على هذا الفيديو وتشتركوا بالقناة حتى أحقق حلمي. وسلام.